السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تحية للمشاهدين المشاهدات. اليوم ان شاء الله راني جيت عند الوالدة نزورها، واخا هي كتسناني نهار الجمعه. انا نهار الجمعة كنت عيانه شويه، ما شكيت عليكم، عندي الحلاقم، ما عرفتي قتلوني الحلاقم وهكاك. قلت نمشي عندها اليوم السبت، وراه كيما شفتوا خرجت عجبتني الدنيا خضراء، قلت اللهم نتلف شوية المرض وهذا، نخرج نصور قدام الدار عندنا. خرجت نصور برا كيما شفتوا. هي خليت الوالدة قالت لي غندير لك اليوم الرفيسه سخونة وعنطيك مريقه سخونة ديال الدجاج البلدي. انا غادي كيما شفتوا دابا خرجت من مور الخيمة عندنا كنصور هذيك الطبيعة زوينة، وغادي نشارك معكم ان شاء الله اليوم كامل، هاد النهار كامل عند الوالدة. كما شفتوا غادي نخرج نتسارى شوية حدا البلاد ديالنا، نيت هذيك البليصه اللي كنمشي فيها دابا راه ديال الوالد الله يرحمه وديال جيراننا حتى هما حدانا. دابا غادي نقلب الكاميرا تشوفوا الدنيا كي دايرة، غزاله الدنيا ما شاء الله، الدنيا كتفتح النفس. الله يجعل ربي يكمل على الناس اللي زارعين شي زريعه واللي حارتي، الله يجعل ربي يكمل عليهم بالخير ويجيب الله الامطار ديال الخير ان شاء الله يا ربي، ويعوضهم كل شيء اللي ضاع منهم ديال العام اللي فات. الله يجعل ربي يسهل على الناس الفلاحين كاملين. غزاله الدنيا غزاله ما شاء الله. والله الا كنمشي وسط هاد البليصه ديال هاد الربيع وانا قلبي كيتفتح عليا بهاد المنظر الاخضر ديال الربيع غزال. كنتمنى تزوروا تخرجوا العروبية شوية وتنفسوا شوية من المدينة، راه الجو ديال العروبية غزال ما شاء الله، غزال غزال. يعني كتبدلي الروتين ديال المدينة، كتبدلي داك الدخان السيارات، تبدلي كتخرجي للعروبيه كتشمي ديك الهواء نقي، ديك التراب، ريحه التراب، ريحه يعني ريحه البلاد ديال ملي كانت شحال زمان، ملي كان با الله يرحمه مسكين، الله يرحمه ويرحم جميع بوات المسلمين كاملين. الدنيا غزاله ما شاء الله. شوفوا كيف سرحوا عينيكم، كيف الدنيا كتحمق. خرجت وملي رجعت لقيت الوالدة ديالي ذبحات ودارت لي رفيسه. تفاجأت ملي لقيتها دارت لي رفيسه، كاع ما كنت عارفه غدير رفيسه. دغيا شدت الدجاج وذبحات وطيبوا الرفيسه. عاد دخلت ساريت شوية، انا خرجت ساريت شوية في الخضوره ونسيت شوية المرض، معيانه شوية ما شكيت عليكم. كنتمنى تدعوا لي بالشفاء باش نرجع لشغلي ان شاء الله، هادشي اللي كنتمنى. وتابعوني وما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم، وراه نتوما هما اللي غتطلعوا لي القناة ديالي ان شاء الله بالمشاهدات ديالكم وبالكومونتيرات ديالكم الزوينة. شوفوا كيما شفتوا الدوار، هذيك راه دارنا ودار جيراننا. انا ما بعدتش بزاف، انا دخلت لقيتهم دايرين رفيسه ان شاء الله، دايرة الوالدة ديالي رفيسه. تغدينا وشوية ولينا خرجنا برا، درنا قهوة برا انا والوالدة ديالي. ها هي كيما شفتوا جالسة انا والوالدة ديالي، حيت انا ما كنباتش عندهم في العروبية، كنمشي كنخاف كنوض بالليل، انا خصني نصلي الفجر وقيام الليل، كنخاف عندهم خيمة كبيرة وكنخاف نخرج بالليل في الظلمة. كان ديما كنجي وكنمشي بحالاتي في العشية. ها هي الوالدة كما شفتوها، ها هي كتعطيكم التحية، هي ولد خويا الصغيور، هي كتسلم عليكم الوالدة ديالي، كتبلغ لكم السلام عزيز. ايوا هادشي اللي كاين، وتابعوني وما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم، ولا عندكم شي تعليق قولوها ليا في الكومونتيرات ديالكم الزوينة. وكنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم ليا. بزاف بزاف. والخبيزه هي وجدات، ان شاء الله غنشاركها معكم. غنديرها فطاير، غنديرها خبيزات، غنديرها رغيفات معمرين. ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد الخبيزه وهاد الشيء، كلشي غنشاركو معكم. والى اللقاء حتى الفيديو جديد ان شاء الله، وتابعوني على القناة ديال ام حسن للطبخ والوصفات. وشكرا شكرا شكرا لكم بزاف بزاف.